السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى يا رب تكونوا كلكم بخير. لو أول مرة تشوفوني أنا آية من قناة يلا نجرب ليتس تراي. لو بتدوروا على وصفة كيكة شوكولاتة تعتمدوها يبقى هي دي. تعالوا نعمل مع بعض أحلى كيكة شوكولاتة، أحلى من الجاتو، طعمها بجد رهيب. كيكة شوكولاتة غرقانة بصوص الشوكولاتة، صوص اقتصادي منها فيها بدون ما نستخدم شوكولاتة خالص، بحجم عائلي. فيلا بينا نشوف الطريقة، توكلنا على الله. اول حاجه هنحضرها الدقيق. معايا 2 كوب من الدقيق، هنزل عليهم بمعلقه كبيره مليانه من البيكنج باودر، ولو هتستخدمي كيك شيف استخدمي الكيس كامل. هتنخلي المواد الجافه الاول كويس جدا، هتسيبيه على جنب، وبعد كده نحضر بقيه المكونات. في الخلاط او بالهاند بلندر هننزل بكوبايه من الحليب، عليهم نص كوبايه من الكاكاو الخام. انا بستخدم الكاكاو الخام الاسباني، اهم حاجه يكون نوع الكاكاو اللي انت بتستخدميه كويس جدا. هنزل عليهم كوبايه من الزيت، معلقه صغيره من القهوه سريعه الذوبان، معلقه صغيره من الفانيليا. هتضربيهم في الخلاط او بالهاند بلندر ضربه بسيطه خالص، مجرد المكونات تمتزج مع بعض. بعد كده هنزل عليهم بكوب من السكر، وهنزل بيه بالتدريج. كان ممكن انزل بالسكر من الاول مع بقيه المكونات، بس السكر اللي انا استخدمته حبيباته كبيره شويه، وحبيت انزل بيه بالتدريج علشان اتاكد ان هو ضرب كويس وتجانس مع بقيه الخليط. فانت لو هتستخدمي سكر حبيباته صغيره ممكن تنزلي بيه من الاول مع الزيت والحليب. اهم حاجه انك تضربي كويس، مش عايزين يكون باين اي اثار لحبيبات السكر. انا دقت الخليط وحسيته محتاج معلقه كمان من السكر، فانا استخدمت كوب من السكر زائد معلقه كبيره. الخليط علشان توصلي للقوام التقيل السميك زي اللي انت شايفاه ده، لازم تضربي في الخليط مش اقل من 4 دقايق. وما تزوديش كميه الزيت المستخدمه عن كوب زيت، هو كوبايه حلوه قوي وان شاء الله يبقى معاكي الخليط بنفس الشكل والقوام ده. عايزه اقولك انت كده بقى معاكي احلى صوص شوكولاته. هناخد كوب من الخليط ونسيبه على جنب، هو ده اللي هنزين بيه في الاخر. وبقيه الخليط هنزل عليه ب2 بيضه بدرجه حراره الغرفه، معلقه كبيره من الخل، معلقه كبيره من الفانيليا، رشه بسيطه من الملح. بعد كده هتكملي ضرب بالهاند بلندر لحد ما البيض يمتزج مع بقيه المكونات. بعد كده هتنزلي عليهم بالدقيق، يفضل انت تنزلي بالدقيق بالتدريج، الخطوه دي بتساعد ان الدقيق يمتزج كويس مع الخليط. بعد ما نزلت بكميه الدقيق كلها هتلاحظي ان القوام بقى تقيل معاكي جدا. هتكوني محضره من ربع كوبايه نص كوب ميه مغليه. نزلت الاول بربع كوبايه من الميه المغليه وقلبتها كويس مع الخليط. لو حسيتي ان القوام لسه تقيل معاكي هتنزلي بمعلقتين كبار من الميه. انا تقريبا استخدمت تلت كوب من الميه المغليه، ممكن تستخدمي نص كوبايه كامله. المهم ان الخليط ما يبقاش معاكي تقيل قوي. اضافه الميه المغليه للكيكه في الاخر بيخلي الكيكه تطلع معاكي طريه جدا. في الاخر خالص بالمعلقه او الاسباتولا بتتاكدي ان الدقيق امتزج مع بقيه الخليط. شايفين القوام؟ هو ده القوام المظبوط. استخدمت صينيه مقاس 28 في 28. انا مش عايزه الكيكه تكون معايا سميكه قوي، تقدري تعمليها في مقاس اصغر من كده، لكن لو اكبر من كده هتطلع معاكي الكيكه رفيعه جدا. تدهنيها الاول بسمنه او بزبده، بعد كده هتنزلي بالخليط وتوزعيه كويس بالتساوي عشان ما يبقاش فيه حته اعلى من حته. عايزه اقول لكم ان قوام الكيكه برضو كان تقيل معايا شويه، يعني كان ممكن انزل بالنص كوب الميه المغليه كلها، ما انزلش بتلت كوب بس. اهم حاجه زي ما قلت لك حاولي توزعيه كويس جدا في الصينيه. بعد كده باي سكينه رفيعه او ستيك بتمشي بالشكل ده. الخطوه دي بتساعد ان لو في هوا زياده في الكيكه بيخرج. واخر حاجه بتخبطيها خبطتين بالشكل ده. بالنسبه للتسويه في فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 180، بتدخليها في الرف الاوسط. تاخد معاك تقريبا من 25 دقيقه ل 30 دقيقه، لكن لو الصينيه حجمها اصغر ممكن تاخد معاكي 45 دقيقه. بعد ما الكيك بتبرد بتبتدي تخرميها باي ستيك رفيعه، ولو عندك اللي هي خله الاسنان هتكون افضل كمان، والاخرام تكون متباعده. لو الاخرام حجمها كبير هتلاقي صوص الشوكولاته اللي هتنزلي بيه في الاخر الكيكه هتشربه ومش هيكون باين عليها من فوق خالص. معايا كوب الا ربع من الحليب، هنزل عليه بمعلقه كبيره من صوص الشوكولاته اللي كنا سايبينه على جنب، وهتقلبيهم مع بعض كويس جدا. بعد كده هتسقي بيهم الكيكه. الخطوه دي اختياريه، زي ما قلت لكم الكيكه اصلا هتكون معاكم طريه جدا، بس لو مش هتسقي الكيكه يبقى ما تخرميهاش. هتسيبي الكيكه لحد ما تتشرب التشريبه دي كويس جدا، وفي الوقت ده هنحضر الطبقه التانية. في حله نزلت ب2 كوب ونص من الحليب، هنزل عليهم ب2 ظرف من الكريم كراميل. هتقلبي الكريم كراميل مع الحليب كويس جدا على البارد. هو الطبيعي ان الكيس الواحد بياخد كوبايتين من الحليب، بس انا عايزه القوام يكون تقيل معايا فنزلت بكيسين على كوبايتين ونص من الحليب. بعد ما قلبتيهم على البارد كويس جدا هترفعيهم على نار متوسطه، واول ما تلاقيه بدا يغلي معاكي هترفعيه على طول من على النار وهتنزلي بيه وهو سخن على طبقه الكيك. الطبقه دي اختياريه بس بتفرق جدا في الطعم، وانا عامه مش عاملاها كتير، انا عايزاها تكون طبقه رفيعه مش سميكه. ممكن تكتري الكميه لو عايزاها تكون طبقه سميكه معاكي.
هتسيبيها لحد ما تبرد تماما. هي مش هتاخد وقت معاكي لان زي ما قلت لك هي طبقه رفيعه، فتلاقيها بردت وتماسكت بسرعه. بعد كده تنزلي عليها بصوص الشوكولاته، ولو حسيتي ان الصوص معاكي تقيل قوي ممكن تخففيه بمعلقه كبيره من الحليب علشان يبقى سهل عليكي توزعيه فوق طبقه الكريم كراميل. هتسيبي الكيكه في التلاجة مش اقل من ساعتين، وكل ما تسيبيها وقت اطول هتاكلي احلى كيكه شوكولاته. بعد ما سبتها في التلاجة تقريبا ساعتين، كان نفسي اسيبها اكتر من كده بس الاولاد طبعا ما صبروش. بعد كده هتقسميها بالشكل اللي انت تحبيه. احلى حاجه في الكيكه دي ان انت ما تحسيش ان هي كيكه عاديه، ان هي قطعه جاتوه بجد رهيبه. تقدري تعمليها لو جايلك ضيوف فجاه، مش هتاخد معاكي وقت خالص، وهتبقى حاجه كده تشرفك قصاد الضيوف. عندك مناسبه او عيد ميلاد، بجد حاجه خطيره جدا. بعد كده زوقتها بشويه من جوز الهند والكريز، ممكن تزوقيها باي حاجه متوفره عندك، مكسرات، شويه سوداني، اي حاجه. وده شكلها. في الاغلب اول قطعه بنخرجها ما بتبقاش مظبوطه قوي. عايزاكم تلاحظوا طبقات الكيكه نفسها سمكها مظبوط جدا، وطبقه الكريم كراميل ظاهره ومش كتيره قوي، يعني بالنسبه لي كده حلوه جدا. والصوص الشوكولاته طبعا رهيب. من افضل الكيكات اللي بحب اعملها، سهله جدا وسريعه واولادي بتعشقها. وطعمه جميل. طعمه جميل الكيك يا جودي. اه. وده كان رأي جودي بنتي الصغيرة. جربوها بالطريقة دي وإيه رأيكم في التعليقات. أسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.